ماليش بخت يا اختي مع حد ابدا، حتى جيراني. طب وحياتك ولا ليك عليا حلفان، عمر ما قصرت معاهم ابدا. يبقى يا اختي واجب يعاملوني زي ما بعاملهم ولا لا؟ لكن تقولي ايه بقى في جيران اخر زمان؟ انت عارفه الراجل ابو سيد لحد النهارده ما حطش في عينه حصوه ملح، وجه وقال اجيب لي بمبه تلاجه من اللي بيدوروا بالكهرباء، مع اننا يا حبيبتي مدخلين الكهرباء عندنا في البيت. يبقى حجته ايه بقى؟ واقول له كده يقول لي على قد لحافك مد رجليك. يا راجل هو انا طالبه ايه؟ ابعديه دي حته تلاجه. ربنا يقدرنا يا بامبا. هو انت فاكره يعني في راجل ما يحبش يشوف بيته في كل حاجه يا بامبا؟ غيرش بس العين بصيره والايد قصيره. وصبرك بالله يا ستي، بكره نجيبها، اما جاتش النهارده تيجي بكره، وربنا يقدرنا ونجيبها يا بامبا. طب اسكت اسكت اسكت، اصل اللي عاوز يجيب كان جاب من بدري يا اخوي. معلش يا بامبا، ربنا يقدرنا. والست العاقله لما تلاقي جوزها مش قادر ما تجرحوش، مادام شايفه جوزها مش مقصر في حدود قدرته، ولا ايه يا بامبا؟ وحياتكم وسكت بدل ما يعملها لي قصه ويغلطني. وقلت بقى في عقلي بالي ان كان الراجل مقصر معايا، جيراني بقى مش ممكن يقصروا معايا ابدا. امال ايه يا حبيبتي؟ ده حتى المثل بيقول الجار للجار. وحياتك ما كدبتش خبر، بعد ما طبخت اتغدينا وحمدنا ربنا، قلت بقى اروح ايه اجيب الحلل اللي انا طبخه فيها واروح على الست وجيده. اهلا وسهلا يا خالتي بامبا. اهلا بيكي يا حبيبتي. بقول ايه والنبي يا اختي ولو فيها رزاله. العفو يا خالتي بامبا، انتي بتقولي ايه؟ ده احنا جيران. يعني بقول لو يعني كنت تحط الاكل ده عندك في التلاجة بس كده من عينيا يا خالتي بامبا. وبعد شويه يا اختي لقيت لك السيد جه، رحت بعت البت فاطمه بنتي بطبقين على شقه الست وجيده عشان تغرف له غداه. ست وجيده الله يسترها طلعت الحلل من التلاجة، والبت قطقوطه غرفت اكل سيد ورجعوا الحلل تاني في التلاجة. وبعد شويه جه ابو سيد، رحت بعت البت تغرف لابوها برضه الاكل اللي احنا شايلينه في التلاجة عند الست وجيده. وبقى يخت كل ما يجي حد من العيال اروح اخبط عليها واغرف للعيال. بس يا اختي بقيت ملاحظه انها مقموصه كده ما تعرفيش ليه. وبعد شويه سمعت ان في الجمعيه في فراخ، رحت جري نازله على الجمعيه وجايبه جوزين وراح بيهم على الست وجيده. متاسفه قوي يا خالتي بامبا، الفريزر مليان، لكن اقدر احاول واشيل الجوز. اما انت مالكيش حق ابدا يا ست وجيده. طب والجوز التاني ده بقى يخسر؟ غصب عني يا خالتي بامبا. غصب عنك ده ايه؟ هو انت يعني بقول ايه انت حاطين ايه في الفريزر؟ وحياتك حاجات لجيراننا حبايب زيك كده برضو، حتى شوفي. ودي ايه دي بقى؟ دي لحمه بتاعتنا. لحمه؟ اما مالكيش حق ابدا يا ست وجيده، هو الواحد مش لازم يراعي جاره؟ طب واللحمه بتاعتنا؟ تطبخوها يا حبيبتي تاكلوها. امال جيران ايه دول ان ما كانوش يجاملوا جيرانهم ويبدوهم على روحهم؟ والله يا خالتي بامبا احنا بنجامل جيراننا في حدود المعقول. وادي فراخك اهي، شوفي اي حد يشيلهم لك عنده. طب قولوا لي بقى ازعل ولا ما ازعلش؟ وحياتكم ورجعت متكتره واحكي للراجل ابو سيد يقوم يقول لي انت غلطانه و60 غلطانه يا بامبا. يا راجل توب عليا من كلمه غلطانه، مفيش كلمه احكيها لك الا ما تطلعني غلطانه فيها. ما هو الانسان اللي بيطلب خدمه من جاره يا بامبا لازم يراعي انه يكون خفيف لطيف في طلباته ولا يتقلش عليه. وعلى رأي المثل ان كان صاحبك عسل ما تلحسوش كله، ولا ايه يا بامبا؟ ارد على الراجل ده اقول له ايه بس يا اخواتي؟ اروح منه فين هو وجيراني؟ يعني عليا.